فقال لها إذا صار ابنك هكذا فليأكل ما شاء. ومن كرامات أنه مر بمجلسه حدة في يوم شديد الريح فشوشت بساحها على الحاضرين فقال يا ريح خذ رأسها فوقعت وقدها مقطوعة الرأس ونزل عن الكرسي وأخذها في يده وما الأخرى عليها وقال بسم الله الرحمن الرحيم فهي تطر سوية بإذن الله تعالى والناس يشاهدون ذلك. ومن كرامات أن أمرت من نصير فيه وأبا محمد عبد الله الكريم رحمهم الله تعالى قال كنا بين يدي شيخ مدرسة يمن حديث صفر سنة 55 و500 فتوضأ الشيخ على قبقابه وصلى ركعتين فلما سلم صرخة نديمة ورمى بفردة قبقابه في نوايا فعبد بصر